السلام عليكم، يا مساء الخير والصحة والعافية على عيونكم يا رب. هنا أنا سويت غدا تمن بالخضار، ثرمت بصل وثرمت فلفل وباذنجان، خليتهم كلهم سوا، خليهم يحمسون، أخلي عليهم ملح وبهارات مشكل أو كاري وماجي، يحمسون شوية وأخلي التمن عليهم. تمن عندي مغسول ومنظف ومنقع، أخليه عليهم وأخلي مي وأخليه يستوي على راحته. هنا التمن شرب مية، هنا أنا راح أقلبه، وهذا شكله وطعمه، لونه كلش حلو وطعمه يخبل، جربوه كلش طيب ويا الزلاطة ويا اللبن ويا كل شي. وهذا غدانا، ولهنا مع ألف سلامة.